السلام عليكم العائلة، مرحبا بكم في فيديو جديد. إذا اليوم قررت نبدا الكونطابيليتي جينيرال، وأول درس اللي كنعتمدو عليه اللي غنبداو هو لو بيلون. لو بيلون هو أول وثيقة اللي كتستند ليها المقاولة باش كتعرف راسها واش رابحة أو خاسرة، وكتحاول توازن ما بين جوج ديال الحوايج اللي هما لاكتيف لي زومبلوا و لو باسيف لي ressources. Voilà, le bilan. Le bilan est un document qui décrit la situation de l'entreprise à une date donnée. إذن هو واحد الوثيقة اللي كتوصف الحالة ديال المقاولة في واحد التاريخ معين. إذن هاد الوثيقة علاش كتقسم كما قلت من قبل، كتقسم لاكتيف يعني هما لي زومبلوا لي مونطون ديالهم، وكتقسم أيضا النصف الثاني لو باسيف لي ريسورس لي مونطون. لي زومبلوا شنو هما داك الاشياء اللي كتاخذها المقاوله وكتحطهم عندها، كتجعل منهم دي زومبلوا كتصرف بهم. مثلا عندنا ثلاثه في لاكتيف، عندنا لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون، لا تريزوري اكتيف. لاكتيف ايموبيليزي اللي غنلقاو فيه لي زيموبيليزاسيون، شي تيران، شي achat de matériel de transport, matériel d'outillage, matériel de bureau. لاكتيف سيركولون هو داك لاكتيف ديال اللي كتشري دي برودوي اللي كيتجددوا، لي برودوي اللي كيتجددوا، ماشي اللي كيبقاو، ماشي بحال لاكتيف ايموبيليزي بحال اشا كتشري شي حاجه اشا دو ماتيير بروميير، مواد اوليه، ستوك دو مارشانديز حتى هو. ثم تريزوري اكتيف يعني داك الفلوس، مثلا واحد القدر ديال الفلوس اللي كيكون محطوط في لاكيس ديال لونتربريز واللي كتخرج منه كتصرف به، او واحد القدر د الفلوس اللي كتكون في البنكه حطاها في البنكه كتجي تاخذ منها مره. اذا هادو لي زيليمون ديال لاكتيف لي زومبلوا. نمشيو لي زيليمون ديال الباسيف، عندنا اربعه لي زيليمون. كابيتو بروبر، ديت دو فينونسمون. لي كابيتو بروبر هو الراس مال، لو كابيتال، الراس مال ديال المقاوله اللي به كتاخذ منهم اللي كتبغي دير لي زومبلوا ديالها. لي دو دي فينونسمون، لي دو دي فينونسمون هما دوك ملي كتكون المقاوله كتسال مقاوله اخرى، كتسال واحد الفورنيسور، وكيكونوا عاده كتكون كتسال داك الفورنيسور على واحد البعد ديال اكثر من سنه، اكثر من عام، واحد الامد ديال اكثر من عام. لي دو دي فينونسمون كيكونوا بلوس دان نو. ثم الباسيف سيركولون. الباسيف سيركولون اللي لاحظتوا راه هي تقريبا الضد ديال لاكتيف سيركولون. اذا هنا هي ملي كتكون مدان او كتكون المقاوله كتسال واحد القدر، او كتسال شي فاكتور ولا شي فورنيسور اخر، وهنا كتكون اقل من عام. هي كل فاكتور اللي فيها كتسال المقاوله، كتسال واحد المقاوله اخرى، يعني اما كتكون اذا هنا كيتسموا لي ديت فورنيسور، كتكون كتسال شي حاجه واحد القدر ديال مبالغ او فلوس المقاوله اخرى، وكتكون المده ديال هاد لا فاكتور هادي اقل من عام، عكس لي ديت دي فينونسمون اللي كيكونوا اكثر من عام. ثم لي تريزوري باسيف هي اللي كنلقاو فيها لا بنك اي لا كيس. يعني هنا فين كتبان واش المقاوله عندها واحد الاستقلال ذاتي وما كتسالها حتى حاجه. وهنا خاصنا نعرفوا بان دائما خاص يكون واحد التساوي بين لي زومبلوا اي لو ريسورس. دائما المونطون ديال لي زومبلوا، هذا المونطون هذا خاص يساوي المونطون ديال لي ريسورس، يعني اكتيف ايغال باسيف. نمروا الان واحد المثال باش نفهموا اكثر. إذا هنا خدينا واحد المثال نقولوا soit le bilan à la date de création de l'entreprise ROX se présente comme suit. يعني هنا واحد المقاولة يلاه تكريات، يلاه تصاوبات، وقدات البيلون ديالها على حساب لي زومبلوا لي ريسورس اللي صاوبات، يا اما اللي خدات اللي وظفات، واللي الفلوس اللي كانت جايه بها، والفلوس اللي خداتها او اللي عاد تصرفها غنكتشفوها كاملين. اذا عندنا اولا لي زومبلوا لاكتيف
لوكال، يعني واحد المحل اللي خداتو هاد المقاولة ولا ديالها. ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال اوتياج. ماتيريال اوتياج هي ديك الادوات اللي كانت عندها في المقاولة جابتها باش توظفها، بيرويات، تلافاز، لي زوتي كلها ادوات. موبيليي يعني غتكون شي حاجه ديال الاثاث. ستوك دو مارشانديز يعني دوك لي ماتيير بروميير ولا لي مارشانديز اللي كتشرا وكتحطهم اللي غتوظفهم من بعد. ديبو اون بونك، حاطه شي فلوس في البنكه. افوار اون كيس، شي فلوس خليها عندها في لاكيس ديالها. و ديبو اون شيك بوستو مثلا. هنا الا جينا نقسمو على حساب التقسيم اللي كنا قسمنا قبل، فغنلقاو بان اذا هنا هادو هما لاكتيف ايموبيليزي، ثم هنا لاكتيف سيركولون، ثم لا لاكتيف سيركولون غير هنا غير ستوك، ثم ديبو اون بونك افو اون كيس، تريزوري، اكتيف. نمشيو للباسيف او نشوفو بعدا لي مونطون. يعني هنا عندنا لوكال 130,000، ماتيريال ترونسبور 70,000، ماتيريال اوتياج 35,000، موبيليي 45,000، ستوك دو مارشانديز 50,000، dépôt en banque 25,000, avoir en caisse 15,000. Le total, c'est 370,000 dirhams. إذن هذا لو توتال ديال لي مونطون اللي وظفتهم المقاولة روكس في لاكاز ديال لاكتيف. نمشيو لاكاز ديال الباسيف. الباسيف لي ريسورس، المصادر ديال المقاولة. عندنا الكابيتال ديالها الرأس مال 250,000، لومبران 70,000. لومبران هنايا كما قلنا لي ديت دو فينونسمون اللي كتكون اكثر من عام، يعني اقترضات من عند واحد او غتقترض من عند واحد المقاولة اخرى واحد القدر ديال 70,000 درهم. وهنا لي ديت فورنيسور ديال لاكتيف الباسيف سيركولون ديال 50,000 الا هي كتسال مقاولة اخرى بالقدر ديال 50,000 درهم. التوتال ديال هاد لي ريسورس هو 370,000 درهم. نقسمو على حساب لي كاز كما شفنا من قبل. اذا هادو بجوج غادي يكونوا في فينونسمون بيرمانون، اللي هنا كيقابل لاكتيف ايموبيليزي، وهادو هما لو باسيف سيركولون اللي كيقابل لاكتيف سيركولون. لاحظوا ان كيتسمى سيركولون كما قلنا هنا ستوك دو مارشانديز، اشهر ماتيير بروميير، هادو كيكونوا كيتغونوفلاو، كيتجددوا، كيتحركوا. داكشي علاش كيتسمى اكتيف سيركولون. ان اكتيف كيسيركول ديما، ما كيبقاش دائما في لونتربريز، ديما كتجددو، ديما يلاه كتشري كتعاود بيه، كيتسالى كتمشي تاخدو. كذلك هنا في الباسيف سيركولون لي ديت فورنيسور مره كتكون واش هي مدانه او مستدانه او عندها واحد القدر الفلوس اللي خصها توصلو في واحد القدر، كما شفنا ديال ان الباسيف سيركولون كيكون اقل من عام، 6 شهور 7 شهور 8 شهور. هاد الصغيره هادي خصها تسلم بعض النقود او واحد القدر ديال الفلوس على حساب واحد الفاكتوره اللي تفاهمت فيها مع مقاوله اخرى. كتبقى لينا لاكاز الثالثه اللي هي تريزوري باسيف. هنا تريزوري باسيف بما ان المقاوله في لا دات دو كرياسيون ديالها يلاه تكريات راها غتكون صفر، اذا ما عندناش. عموما فهنا كنلقاو بان كاين واحد التساوي، وهو اللي خصو يكون تساوي بين توتال ديال لي زاكتيف لي زومبلوا و توتال ديال لي باسيف لي ريسورس اللي هو 370,000 درهم. هنا لونتربريز روكس غادي تبدا العمل ديالها.
إذا اللي نتفريد supposons que la date de création de ROX كانت في 15/4/2007 le 15 avril 2007. Les jours suivants, Monsieur Rox, صاحب المقاولة, a effectué les opérations suivantes. Le 17/4, retrait de la banque de 4000 dirhams pour alimenter la caisse. خدا هاد السيد روكس 4000 درهم خداها من البنكة ديالو باش يحطها في لاكيس. Le 20 avril, paiement au fournisseur Hamid de 10 000 en espèces. واحد الفورنيسور اللي كان مثلا كيليفري السلعه لمسيو روكس كان كيتسال له 10000 درهم وعطاها له 10000 درهم اللي كيسالها اون اسبيس. اون اسبيس كنقصو بفلوس. ثم le 25 avril, vente de la totalité des marchandises pour 60 000 contre espèces, 60 000 dirhams. هنا في 25 في شهر 4 المقاولة باعت مجموعة ديال السلعات بما مقداره 60,000 درهم ديال السلعة باعتها عن طريق فلوس كاش. إذا هنا البيلون ديال لا دات دو كرياسيون ديال لونتربريز روكس ما غيبقاش كيما هو، غيتبدل بعد ما مسيو روكس قام بهاد المجموعة ديال لي زوبيراسيون ديال البيع والشراء وديال لي روتري. وغنشوفوا الآن البيلون ديال لونتربريز كيفاش غادي يولي. إذا دوك لي زوبيراسيون اللي دارت لونتربريز روكس ولا مسيو روكس غادي نشوفوا، غادي ندخلوا على البيلون ونشوفوا التغييرات اللي غادي توقع. إذا أولا كانت لو 17 أبريل 17/4 retrait de la banque de 4000 dirhams pour alimenter la caisse. يعني غادي نحيدو 4000 درهم. 4000 درهم هزها مسيو روكس ودارها في لاكيس. إذا هنا غنمشيو 25000 نحيدوهم هنا تولي 25 ناقص 4000 وهنا في لاكيس نحيدو 15000 تولي 15000 زائد 4000. هادي في لو 17/4. لو 24 paiement au fournisseur Hamid 10 000 dirhams en espèces. يعني حميد اللي واحد الفورنيسور اللي كيعطي السلعة كان كيتسال 10000 درهم لمسيو روكس اون اسبيس، يعني راها غتحيد من لاكيس. إذا هنا 15000 زائد 4000 ناقص 10000. وأخيرا 25/4 le 25 avril, vente de marchandises de 60 000 dirhams par espèce. يعني باعت لونتربريز روكس 60000 درهم ديال السلعة، وملي باعتها الفلوس اللي شداتها حطاتها في لاسبيس يعني في لاكاز ديال لاكيس. وحنا نمشيو للمارشانديز. هو عندنا ستوك دو مارشانديز 50000 غنحيدو منها 60000 كتبقى 10000 ديال الربح ديال كانت 50000 ولكن هو باعها مسيو روكس باعها ب 60000. إذا هنا 50 ناقص 60 هنا غتولي صفر. هاديك زائد 10000 غادي تولي هنايا اللي هي ريزولتا بينيفيس الربح هي زائد 10000. وهنا غادي نزيدو 60000 اللي دخلات لاكيس. يعني هنا الحساب هنا غتولي لينا لا بنك 21000 وهنا غتولي لينا 69000. هنا نشوفو واش طرا شي تغيير على لو توتال دي ريسورس افيك لي زومبلوا. هنا 32 زائد 70 200000 235000 230 زائد 245 واحد 3 مرة 280000 280000 زائد 21000 هي 301000 301000 زائد 63000 هي 370000. إذا موقعش تغيير. نجيو نحسبو هنا 250000 زائد 10000 260000 260000 زائد 70000 هي
330,000. 330,000 زائد 40,000 هي 370,000. إذا قمنا بالتصحيح، درنا دوك لي زوبيراسيون اللي دار مسيو روكس لونتربريز ديالو، وعطينا لكل لاكاز ديالها حق ديالها، سواء في لي زيسبيس سواء مع البنك الزياده ديال لي مارشانديز، ولقينا بان لو توتال ديال لاكتيف بقى كيساوي لو توتال ديال لو باسيف. وهنا كتكون لونتربريز قدرت تساوي وخصها تساوي بين لو توتال ديال لي ريسورس لي زومبلوا، وعرفات بانها ربحات من خلال هذه ليزوبيراسيون اللي دخلت 10,000 درهم كربح البينيفيس. نتوقفوا هنا. كما شفنا عرفنا هنا في هذه الحلقه لو بيلون، كيفاش كتعامل معاه، شنو هو لو بيلون، كيفاش كتعامل مع المقاوله وفاش كيفيدها. اذا هنا كتسالي الحلقه ديالنا، نشوفكم على خير ان شاء الله، ونشوفوا في حلقه قادمه باذن الله ان شاء الله. السلام عليكم.